الاشياء الاولية بالصالون عندي يعني. ايش اهم شيء يكون عندك في الشنطة من ال make up؟ اهم شيء هو الحمرة، انا بحب الحمرة صراحة يعني. اي سيده بشنطتها يمكن ما بتحط شيء للحمره. طب بما انك make up artist، نعم. ليش لازم يكون make up العرايس اغلى من make up الزبون العادي؟ لانه اول شيء تكنيك يختلف كليا، وال make up هو في عندك make up غدا، عشاء، سهرة، business. Make up العروس اول شيء اتقان اكثر، عندك كذا item قبل ما تبلش ال make up تتحطه وتشتغل عليه. هيدا اللي بقدر اقول لك اياه يعني بالنسبة للغلا. طيب بما انه لافيرن سوى line make up، حنشوفه على تسريحتك؟ اكيد اكيد ما في شك. اول شيء انا لافيرن بحبهم ونحن سعيدين بهيدا الوجود هون، وانا معهم برحله العطور اولا، وكثير انبسطت لانه دخلوا ملعبي مهنتي يعني ك beauty، واكيد حيكون من الاشياء الاولية بالصالون عندي يعني. ايش تحسين اهم نقطة او ميزة تكون موجودة في ال lip gloss؟ هلا trend ال lip gloss صراحة يعني انا ما كثير بحب يكون كثير concentré، يعني ما يكون دسم، بحب يعطي اللمعة ويعطي ال shape الحلو للشفه بس من دون تقل، عرفتي؟ بس. طب سؤال بعيدا عن ال make up، بالنسبة لكثرة العتب مريحه ولا بتجيب وجع الراس؟ كثرة العتب، ما هو بيقولوا العتب من قدر المحبة، إذا أنت ما بتحب الشخص ما بتعاتبيه، you don't care. لا أكيد أنت تيعني لك أي شخص يعني عقد العتاب يعني، عرفتي؟ وهو العتاب عقد المحبة.